الجميع يسعى إلى النجاح، ولكن ما الذي يجعل بعض الناس يحققونه بينما يفشل الآخرون؟ أولاً، ما هو النجاح حقاً؟ قد يرى البعض أن النجاح يكمن في تحقيق الثروة المالية، لكنهم قد يكتشفون أنهم يفتقدون إلى السعادة في جوانب أخرى من حياتهم، مثل العلاقات الشخصية أو تنمية الذات. من خلال دراسة 200 عام من الأدبيات حول النجاح، اكتشف ستيفن كوفي أن مفهوم النجاح قد تغير جذرياً عبر الزمن. فقبل عام 1920 كان النجاح يقاس بناء على أخلاقيات الشخصية، مثل النزاهة والتواضع والشجاعة. أما في العصر الحديث فقد أصبح النجاح مرتبطاً بأخلاقيات الشخصية الظاهرة، مثل الصورة العامة والموقف والشخصية الجذابة. ولكن إذا كنت تسعى إلى تحقيق نجاح حقيقي وإحداث تغيير دائم في حياتك، فلا يمكنك الاعتماد على الحلول السريعة أو الطرق المختصرة، بل عليك معالجة الأسباب العميقة وإجراء تحول جذري في طريقة تفكيرك وتغيير نفسك من الداخل، وتبني العادات السبع للأشخاص الأكثر فعالية. هذا هو الطريق الحقيقي نحو النجاح المستدام. مرحبا بكم في قهوة وكتاب. إذا كنتم تبحثون عن محتوى ملهم ومفيد، فنحن هنا لنقدم لكم أفضل ما لدينا. نقدم نصائح حول التنمية الذاتية ومراجعات للكتب والكثير من المحتوى المثير الذي سيساعدكم في تحقيق أهدافكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. قبل أن نبدأ، أذكر لنا في التعليقات من أي بلد تشاهدنا. الفصل الأول: المبادئ والأنماط الفكرية. يبدأ كتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية بدعوة القارئ للنظر إلى الداخل وبناء التغيير الحقيقي من الداخل إلى الخارج. في عالمنا اليوم نحاول غالباً رسم صور مثالية لحياتنا على وسائل التواصل الاجتماعي، ساعين لإظهار السعادة والكمال، بينما قد نكون في الواقع نواجه صراعات داخلية لا يراها أحد. يطرح ستيفن كوفي سؤالاً جوهرياً: ما هي القيم الأكثر أهمية في حياتك؟ تخيل لو أنك فقدت كل شيء غداً، ما الذي سيبقى ذا قيمة بالنسبة لك؟ هل سيكون عدد متابعيك على وسائل التواصل الاجتماعي ضمن تلك القائمة؟ على الأرجح لا. القيم والمبادئ الأساس الحقيقي للنجاح. لتحقيق التغيير الحقيقي، عليك أولاً الغوص في أعماق ذاتك وتحديد المبادئ والعادات التي تشكل شخصيتك. فهذه المبادئ تمثل البوصلة الداخلية التي توجهك نحو أهدافك. قد تكون مبادئك مثل العدل، الصدق والنزاهة، وهي قيم تقود إلى النجاح، بينما قد تؤدي المبادئ السلبية مثل الأنانية والخداع إلى الفشل. المبادئ ليست مجرد أفكار، بل هي قوانين طبيعية، فكما تزرع تحصد. لهذا السبب من الضروري أن تراجع نفسك بصدق وتحدد ما إذا كانت مبادئك تعمل بتناغم مع الطبيعة أم ضدها. الأنماط الفكرية عدسات نرى بها العالم. على غرار استخدام الخريطة للتنقل في مدينة ما، نحن نستخدم أنماطنا الفكرية لتوجيه حياتنا. النمط الفكري هو الإطار الذهني الذي يحدد كيفية رؤيتنا للعالم من حولنا. تخيل يوماً ممطراً. شخص ذو نمط فكري سلبي قد يراه يوماً كئيباً ومزعجاً، بينما شخص ذو نمط فكري إيجابي سيراه فرصة للنمو ونعمة توفر للحياة الماء اللازم لاستمرارها. تغيير أنماطنا الفكرية هو المفتاح لإحداث تغيير جذري في حياتنا. كيف تؤثر التغيرات الفكرية على حياتك؟ يشاركنا ستيفن كوفي تجربة غيرت نمطه الفكري بالكامل. كان يجلس في مترو نيويورك ذات صباح هادئ، حيث كان الركاب إما يقرؤون أو يستريحون بهدوء. فجأة دخل رجل مع أطفاله الذين بدأوا بإحداث فوضى وضوضاء، مما أثار انزعاج الجميع. قرر كوفي أن يطلب من الرجل السيطرة على أطفاله، لكن الرجل أجابه بتعب وإحباط: لقد توفيت والدتهم قبل ساعة فقط، ونحن جميعا في حالة صدمة. في تلك اللحظة تحول غضب كوفي إلى تعاطف عميق، وشعر برغبة في مساعدة الرجل بدلا من الحكم عليه. هذه اللحظة كانت تحولا جذريا في نمطه الفكري. التغيير الحقيقي يبدأ من الداخل.
قد لا تكون جميع التحولات الفكرية بهذا الوضوح أو السرعة، ولكن كل تغيير في طريقة تفكيرك يمكن أن يكون له تأثير عميق على حياتك، على عكس وسائل التواصل الاجتماعي التي قد تحاول من خلالها إخفاء عيوبك. يساعدك هذا الكتاب في التعرف على نقاط ضعفك والعمل على تحسينها. بمجرد أن تحدد مشاكلك الحقيقية، ستتمكن من رؤيتها من زوايا مختلفة وفهم نقاط ضعفها والعمل على تغيير عاداتك وسلوكك. ومن خلال هذا التغيير الداخلي يمكنك تحسين حياتك وبناء شخصية أقوى وأكثر نجاحاً. الفصل الثاني: العادة الأولى: كن مبادراً. تخيل أن حياتك كتاب فارغ الصفحات، وأنت الكاتب الوحيد الذي يملك القلم. إذا أتيحت لك الفرصة لكتابة قصتك، فما الذي ستكتبه؟ وإذا انتهت حياتك اليوم، فماذا سيحمل هذا الكتاب بين دفتيه؟ هل سيكون مجرد سجل فارغ لشخص لم يحقق شيئاً لأنه كان ضحية لبيئته؟ أم سيكون كتاباً ممتلئاً بقصص لشخص شجاع تجاوز التحديات واتخذ قرارات مصيرية رغم الظروف الصعبة؟ مبدأ الامتلاك: أنت المسؤول عن حياتك. هنا نصل إلى أول مبدأ أساسي: مبدأ الامتلاك. نحن نملك القدرة على التحكم في حياتنا. من السهل جدا أن نلقي اللوم على الآخرين بسبب وضعنا الحالي، ولكن إلى أين سيأخذنا ذلك؟ لا مكان. عبارات مثل "هذا ليس خطأي" أو "لم يكن لدي أي سيطرة على ما حدث" شائعة عندما نجد أنفسنا في مواقف صعبة، ولكن بمجرد أن نبدأ بتحمل مسؤولية حياتنا، يحدث تحول جذري ويبدأ عالمنا في التغير. مبدأ الامتلاك لا يجبرك فقط على الاعتراف بأخطائك، بل يجبرك أيضاً على الاحتفاء بنجاحاتك. هذا التحول في التفكير هو جوهر العادة الأولى: كن مبادراً. الفرق بين الأشخاص المبادرين والأشخاص الانفعاليين: الأشخاص المبادرون لا ينتظرون الظروف أن تتحسن، بل يتخذون الإجراءات بأنفسهم. إنهم يتحملون المسؤولية الكاملة عن حياتهم ويملكون زمام الأمور. المبادرون لا ينتظرون حتى يخبرهم الطبيب أنهم بحاجة لتغيير أسلوب حياتهم، بل يعتنون بصحتهم مسبقاً. المبادرون لا ينتظرون حتى يطلب منهم العمل، بل يبادرون بالبحث عن الحلول. المبادرون لا ينتظرون حتى تحدث مشكلة في علاقتهم للتواصل مع أحبائهم، بل يسعون دائماً إلى تحسينها. أما الأشخاص الانفعاليون فهم ينتظرون دائماً أن يملي عليهم الآخرون ما يجب عليهم فعله، ويتأثرون بالعوامل الخارجية بدلاً من التحكم فيها. دائرة القلق ودائرة التأثير. لنفهم الفرق بين الشخص المبادر والشخص الانفعالي، تخيل أن لديك دائرة قلق، وهي تحتوي على كل الأمور التي تشغل بالك. هل سأتمكن من دفع فواتيري؟ هل سيحدث شيء سيء أثناء رحلتي؟ داخل دائرة القلق توجد دائرة التأثير، وهي تضم الأشياء التي يمكنك فعل شيء حيالها. الفرق الجوهري بين المبادرين والانفعاليين هو: المبادرون يركزون على دائرة التأثير، أي على الأشياء التي يمكنهم تغييرها، مما يؤدي إلى تقليص دائرة القلق. الانفعاليون يركزون على دائرة القلق، ويضيعون وقتهم في التفكير في الأمور التي لا يستطيعون تغييرها، مما يجعل قلقهم يزداد. كيف تبدأ في امتلاك زمام حياتك؟ إحدى الطرق الفعالة للانتقال من الانفعالية إلى المبادرة هي تغيير لغتك. المبادرون يقولون: أنا أستطيع، أنا سأفعل، أنا أفضل. الانفعاليون يقولون: لا أستطيع، ليس لدي خيار، لو كان الأمر مختلفاً. الشخص الانفعالي يعتقد أن مشاعره وأفعاله خارجة عن إرادته، فيقول مثلاً: إنه يجعلني غاضباً. بينما الشخص المبادر يدرك أنه هو المتحكم في نفسه، ويقول: أنا أتحكم في مشاعري. ابدأ بكتابة قصتك بنفسك. بمجرد أن تدرك أن حياتك كتاب فارغ وأنت الكاتب الوحيد، يمكنك أن تبدأ في ملء صفحاته بقصص رائعة لشخص اتخذ إجراءات حاسمة. لا تلقي اللوم على الظروف، لا تنتظر أن تتحسن حياتك، لا تنتظر أن يأتي أحد لإنقاذك. كن المسؤول عن حياتك، امتلك قراراتك،
وابدأ بكتابة قصة شخص أحدث فرقا في حياته وفي حياة من حوله. الفصل الثالث: العادة الثانية. ابدأ والنهاية في ذهنك. تخيل أنك تبني منزلا من الصفر. كيف ستبدأ هذه العملية؟ بالتأكيد ستتخيل أولاً كيف تريد أن يبدو هذا المنزل، أليس كذلك؟ ستحدد تصميم المنزل ثم تبدأ في التفكير في كل التفاصيل. بعد ذلك سيتبع العمال المخطط التفصيلي لبدء البناء. بدون هذا المخطط، ما هي الأخطاء التي قد تحدث؟ ربما ينسون عنصراً رئيسياً مثل السلالم. الآن تخيل حياتك كمخطط تفصيلي. ما هو هدفك النهائي؟ ما الذي تريد تحقيقه؟ التخطيط ضروري لنجاح أي مشروع، بما في ذلك حياتك. هنا يأتي دور مبدأ التوجيه. لكي تبدأ والنهاية في ذهنك تحتاج إلى توجيه. تماما مثل بناء المنزل، التوجيه ضروري للنجاح. الأشخاص الفعالون لا يعملون بجد فقط ويتوقعون أن يتحقق النجاح بمفرده. بدلا من ذلك، لديهم إحساس بالتوجيه في حياتهم. ولكن كيف يمكنك أن تجد هذا التوجيه؟ حسناً، يمكنك البدء بتخيل أن أصدقائك وعائلتك يحضرون جنازتك بعد 30 يوماً من الآن. ماذا تريد أن يقول هؤلاء الناس عنك؟ ماذا يقولون عن كيفية عيشك لحياتك؟ من خلال تحديد ما تريد أن يقوله أصدقاؤك وعائلتك عنك، ستدرك ما تدور حوله حياتك. ربما تكون حياتك مركزة حول العائلة أو المال أو العمل أو حتى حول نفسك. بتخيل نهاية الحياة يمكنك تحديد كيف تريد أن تعيش. عند الإجابة على هذه الأسئلة ستقوم بإنشاء بيان مهمتك الشخصية، وهي الخطوة الأولى نحو تطبيق العادة الثانية. بيان مهمتك الشخصية يقصد به أن يكون بمثابة بوصلة توجهك لاتخاذ الخطوات اللازمة لضمان نجاحك وسعادتك الشخصية. ومع ذلك، كتابة بيان المهمة ليس شيئا يحدث بين ليلة وضحاها. سيستغرق وقتا وصبرا وتأملا عميقا. تماما مثل كتابة مخطط تفصيلي، ستحتاج على الأرجح إلى إعادة الكتابة عدة مرات. إذا تخيلت بيانك الشخصي كمخطط لحياتك، يمكنك البدء في التحرك بغرض ونية. تماما كما أن كل لبنة لها هدف في بناء المنزل، يجب أن تكون لكل فعل من أفعالك غاية تساعدك على تحقيق أهدافك النهائية. دعوة للتفكير. خذ لحظة الآن لتتخيل جنازتك. ماذا تريد أن يقول الناس عنك؟ ما هي القيم التي تريد أن تذكر بها؟ ابدأ في كتابة بيان مهمتك الشخصية، واجعل كل خطوة تخطوها تقربك من تحقيق تلك الصورة النهائية التي رسمتها لنفسك. بهذه الطريقة لن تكون حياتك مجرد سلسلة من الأحداث العشوائية، بل ستكون بناء متقنا، لبنة تلو الأخرى، نحو النجاح والوفاء. الفصل الرابع: العادة الثالثة. ضع الأولويات أولاً. الآن بعد أن حددت قيمك ومبادئك، كيف يمكنك البدء في اتخاذ الإجراءات والعيش وفقاً لتلك المبادئ؟ الجواب يكمن في تبني العادة الثالثة. ضع الأولويات أولاً. كم مرة قمت بجدولة أسبوعك، ولكنك انتهى بك الأمر إلى إضاعة الوقت في أشياء غير مهمة؟ تشعر وكأنك لا تملك السيطرة على المكالمات الهاتفية العديدة والاجتماعات والمقاطعات اليومية التي تعيقك عن تحقيق أهدافك الحقيقية. ربما حاولت تطبيق مهارات إدارة الوقت، ولكنك وجدت أن معظم التقنيات تركز على الكفاءة وليس الفعالية. إذن، كيف يمكنك تغيير هذا الوضع؟ الحل: تحديد الأولويات. المفتاح هو تحديد الأولويات وضمان إنجاز المهام الأكثر أهمية أولاً. ضع كل شيء جانباً وقم بتأجيل المهام الأخرى لوقت لاحق. قد يبدو هذا بسيطاً، ولكنك قد تجد صعوبة في تحديد المهام المهمة من تلك التي تعد مضيعة للوقت. لحسن الحظ، لدينا أداة ستساعدك على فهم ذلك: مصفوفة إدارة الوقت. مصفوفة إدارة الوقت التي قدمها ستيفن كوفي هي أداة أكثر فعالية من مجرد إنشاء قائمة مهام. من خلال تصنيف مهامك بناء على الأهمية والاستعجال، يمكنك إنشاء مصفوفة 2 على 2 مقسمة إلى 4 أقسام. الربع الأول: مهام عاجلة ومهمة. هذه المهام تتطلب اهتماما فوريا،
مثل الأزمات أو المشاريع ذات المواعيد النهائية الضيقة. ومع أنها تبدو حرجة، إلا أنها غالبا ما تكون خارجة عن سيطرتنا. مثال على ذلك إصلاح عطل طارئ في العمل أو التعامل مع حالة طبية طارئة. الربع الثاني مهام مهمة ولكنها غير عاجلة. هذا هو الربع الأكثر أهمية، حيث تركز على المهام التي تعزز حياتك على المدى الطويل. هذه المهام تشمل بناء العلاقات، التخطيط للمستقبل، التمارين الرياضية، والتحضير لأهدافك الكبيرة. هذه المهام لا تحدث بين ليلة وضحاها، ولكنها أساسية لسعادتك ونجاحك. الربع الثالث مهام عاجلة ولكنها غير مهمة. هذه المهام غالبا ما تكون مقاطعات يومية، مثل المكالمات الهاتفية أو الاجتماعات غير الضرورية. إذا وجدت نفسك تركز على هذا الربع، فأنت تستجيب لأولويات الآخرين وليس لأولوياتك. هذا يمكن أن يؤدي إلى تركيز قصير المدى وشعور بفقدان السيطرة على حياتك. الربع الرابع مهام غير عاجلة وغير مهمة. هذه المهام هي مضيعة للوقت، مثل مشاهدة مسلسلات كاملة على نيتفليكس أو التصفح العشوائي لوسائل التواصل الاجتماعي أثناء العمل. هذه المهام تؤدي إلى حياة مليئة بالتبعية، وقد تتسبب في فقدان الوظائف. لماذا نركز على الربع الثاني؟ كما ذكرنا سابقاً، الربع الثاني هو قلب الإنتاجية والسعادة. هذه المهام تركز على بناء العلاقات، التخطيط، التمارين والتحضير. كل هذه الأشياء ضرورية لسعادتك، ولكنك غالباً ما تؤجلها لأنك تعتقد أنك لا تملك الوقت الكافي لها. إذن، كيف يمكنك توفير الوقت لها؟ الجواب هو تعلم قول لا للأنشطة الأخرى، حتى تلك التي تبدو عاجلة في الوقت الحالي. تعلم أيضاً كيفية تفويض المهام بشكل فعال. من خلال تحديد أولويات الربع الثاني، تبدأ في التعامل مع مهامك من الداخل إلى الخارج. تبدأ بمبادئك الأساسية، وعندما تظهر المشاكل، تبدأ في رؤيتها كقطع من اللغز وليس ككل. مثال واقعي: عندما عمل كوفي مع مديري مراكز التسوق، لاحظ أن بناء العلاقات مع أصحاب المتاجر كان مهماً وسيكون له تأثير إيجابي، ولكن المديرين قضوا أقل من 5% من وقتهم في ذلك. بدلاً من ذلك، كانوا يقضون معظم وقتهم في مهام الربع الأول، مثل الرد على المكالمات الهاتفية والبريد الإلكتروني وحضور الاجتماعات. عند تنفيذ التغيير، خصص المديرون ثلث وقتهم لبناء العلاقات مع أصحاب المتاجر، وكانت النتائج مذهلة. لاحظ المديرون زيادة في الرضا والإيرادات. كيف تبدأ؟ إذا كنت ترغب في بدء تطبيق العادة الثالثة، فإن أفضل طريقة للبدء هي إنشاء مصفوفتك الخاصة وتحديد المهام في الربع الثاني التي كنت تهملها. التزم بالعمل على هذه المهام وابدأ في تحديد أولوياتك. اكتب التزاماتك وابدأ في تنفيذها. تذكر، الحياة ليست مجرد قائمة مهام، بل هي بناء علاقات وتحقيق أهداف طويلة المدى. ضع الأولويات أولاً، وستجد أنك تتحكم في وقتك وحياتك بشكل أفضل. الفصل الخامس، العادة الرابعة: فكر في الفوز للجميع. هل الحياة حقاً هي عالم الكلب يأكل الكلب؟ عالم من المنافسة الشرسة والقاسية، حيث يجب عليك الكذب والخداع لتحصل على ما تريد؟ هل تؤمن بهذا؟ إذا كنت تضطر إلى الكذب والخداع، ألست بذلك تخالف مبادئك في الصدق والنزاهة؟ للأسف، هذا هو النمط الفكري الذي يتبناه الكثيرون في مجتمعنا اليوم. يعتقدون أنه لكي تفوز، يجب على الآخرين أن يخسروا. ولكن ماذا لو أخبرتك أن الحياة لا يجب أن تكون بهذه الطريقة؟ بدلاً من ذلك، يمكن أن تكون الحياة تعاونية، حيث يمكن للطرفين الفوز. من خلال تبني عقلية الفوز للجميع، يمكنك بناء علاقات ناجحة ومترابطة. قد يتطلب هذا تحولاً في نظرتك للتفاعل البشري. في الواقع، يشرح كوفي 6 أنماط للتفاعل. أولاً، الفوز للجميع، حيث يفوز الطرفان معاً، ويتم حل المشكلات من خلال إيجاد حلول مفيدة للطرفين. ثانياً، الفوز والخسارة، حيث يعتقد الأشخاص إذا فزت يجب أن تخسر. يستخدم هؤلاء الأشخاص قوتهم ومناصبهم للتأثير على الآخرين لتحقيق مكاسب شخصية.
ثالثاً، الخسارة والفوز، حيث يعتقد الأشخاص إذا خسرت ستفوز أنت. هؤلاء الأشخاص يسعون لإرضاء الآخرين ويبحثون عن الشعبية والقبول. رابعاً، الخسارة للجميع، حيث يخسر الطرفان. عندما يتفاوض شخصان من نمط الفوز الخسارة، أو شخصان عنيدان ومدفوعان بالأنا، فإن النتيجة دائما ما تكون خسارة للجميع. خامسا، الفوز فقط، حيث لا يهتم الأشخاص بنتيجة الطرف الآخر طالما أنهم يفوزون. سادسا، الفوز للجميع أو الاتفاق، حيث يعتقد الأشخاص أنه إذا لم يتم التوصل إلى اتفاق مفيد للطرفين فلا داعي لإبرام أي اتفاق. عند محاولة إيجاد حل، فإن أهم شيء هو أن تكون واعياً بالعثور على حل يتوافق مع مبادئك. هذا مثال على مبدأ الوفرة. مبدأ الوفرة يعتمد على عقلية الوفرة، حيث تؤمن بأن هناك ما يكفي للجميع. أما أولئك الذين لا يتبنون هذه العقلية، فإنهم يعيشون بعقلية الندرة، ويعتقدون أنه إذا فزت يجب على شخص آخر أن يخسر. بمعنى آخر، لديهم عقلية هذه البلدة ليست كبيرة بما يكفي لنا جميعا. إذا فكرت بعقلية الفوز للجميع، ستجد نفسك تبني علاقات إيجابية، لأنك ستقوي الطرفين بدلا من تدمير أحدهما تدريجيا. تمرين عملي لتبدأ في تطبيق هذه العقلية: حدد علاقة في حياتك يمكن أن تستفيد من حل الفوز للجميع. تخيل نفسك مكان الطرف الآخر، واكتب الحلول التي يعتبرها الطرف الآخر فوزا، ثم اكتب ما تعتبره أنت فوزا. حاول التوصل إلى حل يدمج بين الفوزين لتحقيق منفعة متبادلة. بهذه الطريقة لن تكون الحياة كلب يأكل كلب، بل ستصبح فرصة للتعاون والنجاح المشترك. الفصل السادس: العادة الخامسة. ابحث أولاً عن الفهم، ثم اسعى لأن تفهم. تخيل أنك تذهب إلى طبيب العيون وتشرح له أنك تواجه صعوبة في رؤية العلامات البعيدة، ثم يقوم الطبيب بنزع نظارته الخاصة ويمنحك إياها قائلاً: هذه النظارات نفعتني لسنوات، جربها، من المفترض أن تنفعك أيضاً. لا أسئلة تطرح ولا فحوصات تجرى. الطبيب ببساطة يعرض حلاً قد لا ينفعك على الأرجح. بالتأكيد لن تعود إلى ذلك الطبيب، لأنك لا تستطيع الوثوق به. الآن فكر في نفسك وأنت تمر بوقت صعب في حياتك: طلاق، وفاة شخص عزيز، أو فقدان وظيفة. من ستلجأ إليه طلباً للنصيحة؟ هل ستلجأ إلى شخص لم يمر بتجربتك ولا يمكنه فهم ما تمر به؟ أم إلى شخص يفهم وضعك؟ بالتأكيد ستلجأ إلى الشخص الذي يفهمك. أنت تثق بالأشخاص الذين يستمعون إليك وتحترم نصائحهم. سواء كان طبيباً أو صديقاً، أنت تثق بالأشخاص الذين يفهمون ما تمر به، ومفتاح الفهم هو الاستماع. لو استمع الطبيب إليك بعناية، لكان عرف كيف يساعدك بشكل أفضل، بدلاً من أن يعطيك نظارة عشوائية لحل مشكلتك. الاستماع التعاطفي، المفتاح الحقيقي للفهم. عند الحديث عن الاستماع، فإن أكثر أشكاله فعالية هو الاستماع التعاطفي، والذي يتطلب تحولاً في النموذج الذهني لتحقيقه. في الواقع، نحن لا نسعى عادة لفهم الآخرين أولاً، بل نسعى لأن نفهم نحن. في أي لحظة يكون الشخص إما يتحدث أو يستعد للحديث، بدلاً من الاستعداد للفهم. وفقاً لخبراء التواصل، فإن 10% فقط من تواصلنا يتم تمثيله بالكلمات، بينما تمثل الأصوات 30%، وتمثل لغة الجسد 60%. إذا استبدلنا ردود أفعالنا المعتادة بالاستماع التعاطفي، سنلاحظ أننا لا يجب أن نركز بالضرورة على الكلمات لفهم الشخص الآخر حقاً. بدلاً من ذلك، يجب أن نراقب المحادثة من خلال المشاعر والمعاني الكامنة وراء الكلمات. إذا استبعدنا الكلمات، ما هي المشاعر التي يتم نقلها؟ كيف تتعلم الاستماع التعاطفي؟ رغم أن هذه المهارة تتطلب وقتاً وممارسة، إلا أنها ليست مستحيلة. بمجرد أن تتقن مهارة السعي لفهم الآخرين، يمكنك بعد ذلك التركيز على أن تفهم. عندما نفهم الشخص الآخر حقاً، نستطيع التواصل بشكل مناسب وعرض أفكارنا بطريقة تبني الثقة والمصداقية، بدلاً من أن تهدم الشخص الآخر. تذكر، الفهم الحقيقي يبدأ بالاستماع. عندما تستمع بقلب مفتوح وعقل متفتح،
فإنك لا تفهم الآخرين فحسب، بل تبني جسورا من الثقة والاحترام. ابدأ بالاستماع، وستجد أن العالم من حولك يتفهمك أكثر. الفصل السابع: العادة السادسة: التآزر. كل شخص مختلف، أليس كذلك؟ العالم سيكون مكاناً مملاً للغاية إذا كنا جميعاً نفكر بنفس الطريقة ولم نكن نتعلم من بعضنا البعض. في الواقع، نحن نحتاج إلى بعضنا البعض. في الفصل السابق ناقشنا أهمية الفهم والاستماع لبعضنا البعض من أجل التواصل الفعال. الآن يمكننا التركيز على العمل معاً من خلال مبدأ التنفيذ الجماعي، وهو المبدأ الذي يؤكد أننا نحتاج إلى بعضنا البعض لتحقيق النجاح، وأن كلاً من الاستقلالية والاعتماد المتبادل ضروريان للتفاعلات المنتجة. من خلال فهم وتقدير الاختلافات في وجهات نظر الآخرين، فإنك تخلق فرصة لتحقيق التآزر. التآزر هو مفهوم يشير إلى أن القيمة المشتركة للأفراد ستكون أكبر مما لو بقي كل فرد يعمل بمفرده. بعبارة أخرى، عقلان أفضل من عقل واحد. بينما يفكر كل شخص بشكل مختلف، فإن كل شخص يقدم شيئاً يمكن أن يفيد الصالح العام. كيف يفتح التآزر أبواباً جديدة؟ التآزر يسمح لك بفتح نفسك أمام فرص جديدة بإمكانيات لا حدود لها. يتيح لك الاستماع إلى اختلافات الآخرين وتحديد كيفية التوحد لمواجهة التحديات المشتركة. إذن، كيف يمكنك البدء في تحقيق التآزر مع فريقك؟ ابدأ بتطبيق العادتين الرابعة والخامسة. فكر في حلول مربحة للجميع، وحاول أن تفهم الآخرين من حولك حقاً. من خلال تقدير وجهات النظر والآراء المختلفة التي يقدمها كل شخص، يمكنك البدء في بناء شيء أكبر من نفسك. أمثلة على التآزر في الحياة الواقعية: على سبيل المثال، الفيلم الرائع لا يصنع بواسطة شخص واحد. فكر في أفلام مثل سيد الخواتم أو حرب النجوم. بدون فريق من المبدعين والمصممين والكتاب وغيرهم، لم تكن هذه الأفلام لترى النور بالشكل الذي نعرفه. كل عضو في الفريق لديه نقاط قوة خاصة به تساهم في إنجاح المشروع ككل. كيف تبدأ في تحقيق التآزر؟ من خلال تقدير الاختلافات العقلية والعاطفية والنفسية بين الناس، يمكنك البدء في تحقيق التآزر وخلق شيء أكبر مما يمكنك تحقيقه بمفردك. لكن البدء في تقدير هذه الاختلافات يتطلب وقتاً وصبراً، خاصة عندما يكون هناك أشخاص في حياتك لا تتفق معهم. لماذا لا تتفق مع بعض الأشخاص؟ قد يكون السبب هو أنك تفكر بشكل مختلف عن ذلك الشخص. إذن، كيف يمكنك أن تفتح نفسك لهذه الاختلافات؟ ابدأ بإنشاء قائمة بالأشخاص الذين لا تتفق معهم. اختر شخصاً واحداً وحاول أن تفهم كيف تختلف وجهات نظره عن وجهات نظرك. كيف يمكنك إيجاد أرضية مشتركة بين منظورك ومنظوره؟ كيف يمكنك أن تكون أكثر انفتاحاً وثقة في اختلافاتهم؟ تذكر، الاختلافات ليست عائقاً، بل هي فرصة لتحقيق شيء أكبر. عندما تتعلم كيف تتآزر مع الآخرين، فإنك تخلق قيمة أكبر مما يمكنك تحقيقه بمفردك. ابدأ بتقدير وجهات النظر المختلفة، وستجد أن العمل الجماعي يمكن أن يحقق نتائج مذهلة. الفصل الثامن: العادة السابعة: شحذ المنشار. يستخدم الطهاة سكاكينهم يومياً. إنهم يقطعون ويشرحون باستمرار، مما يؤدي في النهاية إلى جعل السكين غير حادة. هل يقومون برمي السكين وشراء واحدة جديدة؟ لا، إنهم يشحذونها. تماماً مثل سكين الطاهي، نحتاج نحن أيضاً إلى شحذ أنفسنا. يجب أن نخصص وقتاً لأنفسنا جسدياً وروحياً وعقلياً واجتماعياً. من خلال شحذ المنشار في هذه المجالات الأربعة، يمكنك رؤية نتائج تدوم لفترة طويلة. أولاً، التجديد الجسدي. يعني التجديد الجسدي تناول الطعام الصحي، الحصول على قسط كاف من الراحة، وممارسة التمارين الرياضية بانتظام لبناء المرونة والقوة والتحمل. الحفاظ على النشاط البدني يساعد على تعزيز العادة الأولى، الاستباقية. يجب أن تكون استباقياً تجاه لياقتك بدلاً من التفاعل مع العوائق التي تمنعك من ممارسة الرياضة. ثانياً، التجديد الروحي. التركيز على الجانب الروحي
لا يعني بالضرورة اعتناق دين معين. بدلاً من ذلك، يعني ذلك أن تفحص حياتك وتكون واعياً لأفعالك. يمكن أن يشمل تجديد نفسك روحياً، التأمل، الصلاة، أو التواصل مع الطبيعة. الجانب الروحي يساعدك على ممارسة العادة الثانية، البدء بالهدف في الذهن، حيث تقوم بمراجعة مبادئك وقيمك الأساسية باستمرار. ثالثاً، التجديد العقلي. للحفاظ على صحتك العقلية يمكنك قراءة كتب رائعة، تدوين أفكارك وملاحظاتك في يوميات، وتقليل مشاهدة البرامج التلفزيونية التي لا تضيف قيمة لحياتك. يمكنك أيضاً تعلم لغة جديدة أو الالتحاق بدورات لتتعلم شيئاً جديداً. هناك طرق عديدة لإثراء نفسك عقلياً. بالإضافة إلى ذلك، التركيز على الصحة العقلية يساعدك على ممارسة العادة الثالثة: ضع الأولويات أولاً، حيث ستستخدم مهارات إدارة الوقت لتعظيم وقتك ومواردك. رابعاً، التجديد الاجتماعي والعاطفي. من المهم العمل على صحتك الاجتماعية والعاطفية. تجديد نفسك اجتماعياً يعني تطوير علاقات ذات معنى، السعي لفهم الآخرين، المساهمة في مشاريع ذات قيمة تعمل على تحسين حياة الآخرين، والحفاظ على عقلية الوفرة ومساعدة الآخرين على تحقيق نجاحهم. من خلال العمل على صحتك الاجتماعية والعاطفية، فإنك تمارس العادات الرابعة والخامسة والسادسة. فكر بشكل مربح للجميع، اسعى أولاً لفهم الآخرين، والتآزر لإيجاد حلول مفيدة للطرفين. كيف تبدأ؟ إذا كنت تتساءل كيف يمكنك العمل على هذه الأبعاد الأربعة، ابدأ بإنشاء قائمة بالأنشطة التي ستساعدك على تجديد نفسك في كل فئة. اختر نشاطاً واحداً من كل بعد، والتزم بإكماله خلال الأسبوع القادم. في نهاية الأسبوع، قيم أداءك واسأل نفسك ما الذي أدى إلى نجاحك أو فشلك. الخاتمة: لتصبح شخصاً فعالاً للغاية، يجب أن تتبنى هذه العادات السبعة. أولاً، كن استباقياً، توقف عن التفاعل وابدأ في اتخاذ الإجراءات. تحكم في حياتك وتحمل المسؤولية. ثانياً، ابدأ بالهدف في الذهن، توقف عن العمل بشكل عشوائي. بدلاً من ذلك، ضع رؤية لمستقبلك واصطفي أفعالك لتحقيق هذه الرؤية. ثالثاً، ضع الأولويات أولاً، توقف عن إضاعة وقتك في مهام تبدو عاجلة ولكنها لا تتماشى مع أهدافك. رتب أولوياتك وركز على المهام المهمة غير العاجلة. رابعاً، فكر بشكل مربح للجميع، توقف عن التفكير بأنك يجب أن تربح أو تخسر. بدلاً من ذلك، ابتكر حلولاً مفيدة للطرفين. خامساً، اسعى أولاً لفهم الآخرين، ثم اسعى لأن تفهم. توقف عن تقديم الحلول أو الردود بسرعة. بدلاً من ذلك، استمع بتعاطف لفهم الآخرين، ثم تواصل بأفكار تتماشى مع مشاعرهم. سادساً، التآزر، توقف عن العمل بشكل مستقل. بدلاً من ذلك، استخدم نقاط قوة الآخرين من حولك لإنشاء شيء لم يكن بإمكانك تحقيقه بمفردك. سابعاً، شحذ المنشار، توقف عن العمل بجد مفرط. بدلاً من ذلك، استمر في العمل على نفسك عقلياً وجسدياً وروحياً واجتماعياً. شكراً للاستماع. إذا استمتعت بهذا المحتوى، يرجى الإعجاب والاشتراك في قهوة وكتاب للمزيد من الفيديوهات المشابهة. ولا تنسى ترك تعليق في قسم التعليقات وإخبارنا بما وجدته أكثر فائدة. حتى المرة القادمة، استمر في السعي نحو النجاح.